البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتوما دابا معايا من قلب الحدث. لقيتونا خارجين، ال Carter's قال لك دايرين 50% في حوايج في ال magasin كامل. ايوا جينا نتقداو الاستاذ الحويجات، مبقاوش عنده الحوايج، en fait صغاروا عليه كاملين. لا هو كمل هو. ايوا ها حنا اللي ما بغيناش. بلاتي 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 بلاتي، مسحوا لي مسكين تاتو. البنات كما كتشوفوا ثمن الطاقيه كنت شريتها ليه فاش يلاه كنت كومونديتها ليه وصلاتو كبيرة عليه، ودابا مع البرد درتها ليه واخا كبيرة. à chaque fois كنبغي نخرج نلقى نشري طاقية ما كنلقاش دوك الطواقي اللي بغيت. هانتوما كتهبطها ليه على عينيه مسيك. وكمل الجغيمه ديالك. المهم نوريكم واش كاين شي حاجة اللي مزيانه في Carter's، نضربوا معايا دويره. غالبا ال vlog نحطوه غدا باش اللي intéressé بغى يجي ل Carter's يجي يتقدى. ايوا دابا كنا هابطين، بدا كيبكي، خصني نرضعو عاد ندوزو. عرفتوا هاد الايامات البنات، تقولوا لي واش نتوما بحالي؟ دابا عنده تبارك الله 4 شهور وشحال، المهم في le 6 غيكمل 6 شهور، دابا 4 شهور وشي حاجة، 6 شهور يكمل 5 شهور، زعما ما ديوش عليا. وكنعطيه رضاعه مرة مرة، des fois كيبدا يغوت، رضاعه فمو كيبدا يغوت. بدلت ليه سميتو الجلدة، بدلتها ليه، درت ليه رقم 3 ولا 2، رقم 2 بدلتها ليه وكتخرج مزيان، زعما ما كاين حتى مشكل. ولكن كيبدا يبكي، ما عرفتش واش هادشي السنان عنده علاقة بالسنان، واش شي حاجة اخرى، الله اعلم. البنات اللي déjà دازو من هاد الشيء عطوني les astuces ديالكم. عرفتي كنبقى نحزرو باش يكمل الرضاعة، كنبدا عليه عافاك، كيبدا يغوت ربي اللي خلقو، بحال داك الشكل ديال البزوله فاش ما بغاش هي البزوله. دابا كيبدا يغوت وهو فيه الجوع، ماشي ما فيهش، ولكن ما عرفتش واش كضرو في سنانو ولا شي مشكل، الله اعلم. رضعت بجوج، انا عندي فيليبس وعندي هاد الدكتور Brown's، بجوجهم كيدير نفس ال réaction. هادشي اللي كاين. نتوما امتى بديتو وليداتكم الماكلة؟ وعطاوني وصفات مزيانين، زعما شنو كتعطيو وليداتكم في هاد l'âge، حاجات اللي مزيانين ينفعوه. هادشي اللي كاين، خليكم معايا نمشيو نضربو دواء. حنايا داخلين يا لالا Carter's. Or the Otter Avenue. Okay. Which there's really not too much of that anyways. Yeah. Thank you so much. Thank you. Donc ماشي كلشي. غير هاد اللعيبات اللي فيهم ticket صفر. وعلاش دايرين كي في bien. ال store راه كامل؟ مزيان هذا، شوف هذا. قال لك غير في اللعيبات اللي فيهم ticket صفر هما اللي دايرين 50%. هي مزيان. ولكن علاش هما كاتبين في 50% في المارك؟ وهادشي بحال هذا غيبقى ب 15 دولار. Oui، ولكن علاش هما دايرين message فيه كلشي؟ المهم نوريكم البنات، كاينين صراحة اكثرية الحوايج فيهم ticket صفر، ولكن علاش يكذبوا علينا اختي؟ جايين حنا واعيين على كلشي. هاد اللي فيهم بحال هكا ticket صفر هكا. ها اللي فيهم هاد ticket صفر، بحال مثلا هذا يبقى ب4 دولار، هذا مثلا غيبقى بشحال؟ هذا ب16. كاين هذا ما فيهش ticket صفر، non ما علينا. هادو 32 غيبقاو ب la moitié ديال الثمن. شو on verra. شو السبرديلات فنين cute، هادو يجي قدو جاد. شنو هادو؟ newborn. هذا في ticket صفر يعني ولا هذا orange. شوفوا شوفوا how cute، هادو ب36، كاين هادو ما فيهمش solde. فين هما ديال الولاد؟ ها هما. هادو انا كيعجبني داك ال style ديال الوليدات اللي فهمتو. داكشي شوية يكون مستيلي quand même. وهذا فن بالسريويل ديالو. $6. سنيدلات. دابا البنات ناخذ ليه 9 mois، صافي ما نبقاش اللعبه، ناخذ ليه 9 mois باش نرتاح شويه. شوفوا شحال cute هذا، غناخذ ليه باقي واحد من هذا بلاتي. غنشوف بحال هذا ب 10 دولار. لا لا، انا ما ça m'intéresse pas داكشي، انا ما باغاش لي ديال الدار، باغا لي ديال الخروج، باغا لي انا حوايج الخروج، حوايج الدار عنده. هذا 12 mois، ادم ناخذ ليها. شوف دابا ديك اللي لابس هذيك راه déjà جات قدو كتبان ياك. هادي واحد لابس واحد ال survêt ديال Calvin Klein، جابتها لينا واحد صاحبتنا من هنا، كنقول لها سلام معاها، merci beaucoup. 12 mois وجات، ماشي جات قدرته كبيرة bien sûr، غير هي عادي طويت ليه الرجيلات ولبستها ليه، mais الفوقاني جا واسع كي الكمام جاو قدو. ادم هذا ناخذ ليه 12 mois. علاش 12؟ وهذاك راه 12 mois اللي لابس. كبير يعني. ايوا صافي كبر فيه، ناخذ ليه 9 mois. كاين 18 mois اصلا، هو 9 mois كاين في البيج. شوف شحال cute، صغير عليه هذا، يجي قدو. ما عرفتش. ايوا شنو مبقاوش les tailles، بقى غير 12 mois. ناخذ ليه وقيلا هذا كبير عليا، ناخذ ليه هذا صافي. شي سريويل ما كاينش سراول ديال الجين. هذا يجي مع هذا je crois، oui واعر cute. 6 mois ناخذ ليه، ما بقاش 9 mois. واش شتي على مهزله 9 mois كاين في الزرق. اش غنديرو دابا؟ شحال داير بعدا هذا؟ هذا البنات اللي هز انا داير 30، بزاف هذا ب 30 دولار. شحال؟ 24 دولار. فيه دايرين فيه la moitié. ما فهمتش منه شورت منه. ناقص الثمن. بحال زعما ناقص. ما ناقص، ما كاينش. فين في ticket صفرا؟ يبقى بديك 16 دولار. فين هي فيه ticket صفر؟ لا. 30%. 30. اه donc هادشي 30%. mais بحال هادشي ما عجبك؟ زوين هذا، كنوريه. هذا زوين البنات، شوف cute. ناخدو هذا واحد صغارت عليه. هادي كاميرا واو واو، شوف فينا كاميرا واو واو. رجعي هنا البنات. هذا قويميجه بالشويرط ديالها بالطريبيش، زوينة هادي دايرة 32 وفيها 30%، زوينة عجبتني. شنو اخر البنات؟ on a décidé اننا نمشيو ل Winners، حيت Winners حتى هي فيها لعيبات زوينين، لان انا داكشي اللي باغا بغيت ليه شي حاجة ديال الخروج. هنا داكشي دايرين فيه ال solde ماشي ديال الخروج، بيجامات كل pièce من هذا. انا بغيت ليه جين، قويميجه، هذا survêt، فهمتوني؟ مال هاد الكاميرا كتعواج؟ شوفي فيا صاحبتي. Donc هادشي اللي بغيت. اذا غنمشيو Winners. Winners déjà غير هنايا، حنا كاينين في سميت هاد البلاصة Trainyard. Donc هاي Winners en face معانا. نمشيو ليها احسن بلا ما ندير، خلي الطوموبيل هنا. يا Winners à pied، مالك اصاحبي؟ ها هي Winners en face، شفتوها؟ ما كنقدرش نزومي من هاد الكاميرا. شي. منين؟ هكا. بيديا. والله لا. mais ماشي شي zoom. تمشى. شي مشكل. عرفتي اش غديري؟ شي شوف هاكي، سيري نمشي تمشي وانا ندير نقرب الطوموبيل. يلا. نقدر. جيت انايا نمشي à pied، هو باش نمشي يجيب الطوموبيل، حيت à chaque fois خصك. تهزي stroller وترديها للطوموبيل راكم عارفين داك ال procédure، راكم عارفين. خاصها بدات كتنقط، داكشي علاش قال لي نجيب الطوموبيل حدا وينرز باش ما نوحلوش فاش نكونوا خارجين. بلاتي حبيبه نغطيك. البنات، مالك حبيبي كتكحب؟ Poussette بوغابو راني رجعتها، ها باش تعرفوا رجعت بوغابو حتى هي. البنات اللي في انستغرام، هذيك اللي قالت لي غترجع، درت لك خاطرك ورجعت. Donc دابا ان شاء الله حنا تنقلبوا نديباني غير بواحد ال poussette en attendant. حنا حايرين ما بين UPPAbaby ولا شنو كاين UPPAbaby. المهم دابا هادي اللي مديبانيا بها نونا، نونا زوينة ولكن غاليه. ما عنديش دابا، هادي غير ديبانيت بها قديمة en attendant نشري شي وحده نقتنعوا. UPPAbaby دايرين فيها ال solde دابا، هي كدير 1300، دابا دايرين لها 1000. UPPAbaby ديال ديروا فيها deux enfants، يعني الا كنتي كتفكري انك تزيدي شي bébé اخر من هنا عام، من هنا عامين، راه bien sûr تبقى خاصك poussette. Donc UPPAbaby راه ديال جوج وليدات. نوصل الوينرز. هيا نونا البنات، شفتو نونا؟ And this is me. هانتوما ال outfit check. لابسه هاد السروال، هاد la veste ديال شي ان، هذا تيشيرت ديال والمارت، السروال شريته من المغرب ديال زارا، وهكذا الحياة. وينرز فيها des robes زوينين دايرين لهم 40 دولار clearance، زعما ماشي كلشي ب 40 دولار. مثلا هذه بشحال؟ Where's the price؟ 50 دولار، 50 دولار هاد la robe بزاف اختي، باش نشريها من شي ان. مشكلة نفس ال qualité ديال شي ان. قلت لكم البنات، les robes اللي كنلقاها هنا في وينرز، كنهضرش على les marques اللي معروفين اللي كتلقاي، هذوك acceptable تكون بثمن طالع، mais كنلقى des robes عادي، ماركة عادية ب50 دولار، وفاش كناخذهم شي ان كنلقى نفس la qualité فنه بثمن رخيص. علاش اختي التضيع؟ نشريها من شي ان. راني مجامعه في واحد ال panier، واحد la commande، عرفتي داك الشي ان بليه في الحقيقه، جامعه واحد ال commande. ان شاء الله بحول الله غادي ندير شي commande ونوريكم شنو خديت. عرفتي بغيت نشري الجاد كويسكيطه نستيليوه شويه. شوفوا هنا كاين هاد الكاسكيطات، ما عرفتش واش تلقى ال size ديالو اصلا. ها انت كاين هادي ديال نايك، وا يا ربي تجي قدو. فين هو ادم؟ فين هو ادم؟ Cute. كاين هاد la couleur mais je crois pas la taille ديالو. ما كرهتش نلقى ليه شي حاجة صغيرة cute. كبارين هادو. هادي je crois هادي تقدر تجي قدو. هاد السبرديله ريبوك عجباتني، باغا ناخذ سبرديله، ما بقاوش عندي سبرديلات بزاف. وكاينه حتى هاد النايك واعرة جوردن، نقيسهم ونشوف. هادي غالية شوية mais bon نقيسهم ونشوفو داك الساعه. صغيره. Hop là là، خليكم معايا نقيس. انا خديت هاد الريبوك من ديك la vente اللي صورت لكم في انستغرام. انايا 38. بشحال هادي؟ هادي شي 38. بشحال هاديك؟ 100. وعطيني هذيك ال bleu. علاش انا ال bleu كتبان احسن منه؟ هذه قدي. شوفوا عرفتو كيعجبوني انا هاد العالم بحال هكا. شوف ادم، what do you think في هادي؟ كاميرا، wow، not bad. كاين هادي حليل وهادي. كتبان نقيس في هاد الرجل هادي. شنو؟ هانتوما كيوريني شنو خاصني. قالك دايرة انت بحال الزوفري، خاصك ال talon. فراسك وانا ما كنلبسش ال talon، ما عندي حتى talon. عرفتوا فاش مشيت للمغرب، فاش كان عندي اسبوع في la salle، ما لقيتش عندي talon، مشيت خديت talon. مازال في السبوع. هادي واعرة في الحقيقة، mais je crois خصني 7 في هادي، جاتني شوية كبيرة but it's okay. هادي je crois غتجيني مزيرة، هادي عطاتني 7.5. هادي جاتني مزيرة، هادي جاتني مزيرة. Air Jordan بشحال؟ 120. لا لا، je préfère هادي. شوف هادي كي جاتني بصح هماوية البنات. شوف هاد ال Reebok ديال Costco كان دايرين فيها liquidation. ياك ما عرفتي شنو البنات، خديت لقيت Birkenstock في la vente اللي مشيت ليها. ديال نايك اللي خارجين. شفتهم، خديت Birkenstock ياكو. واو، قلت واو، لقيت Birkenstock ب20 دولار، سارعوا. في الاخر لقيت وحده جبتها للدار، لقيت وحده 40، وحده 41. شوف هادو ديال نايك اللي خارجين دابا زوينين. بشحال هادي؟ هادي لالا عليك 50 دولار، زوينين مع الضفيرات والطقطق وداك الشيء. المهم انا لابسه التقاشر، ما ديوش شوفوهم بلا تقاشر. Okay، الصراحة انا لا جيت شو تخيروني ما بين هاد ال Air Jordan وما بين Reebok، I will choose Reebok، حيت كيعجبني انا داك العلو هكا كيجي مع الجينات واعر. So شنو رايكم؟ كنا كنتو كتقدروا تجاوبوني. ادم، كاينين واحد les sandales ديال Michael Kors فنين، دايرين لهم كدا 80. شنو بالك، Reebok ولا؟ يبغيش اصلا نساليو، نمشيو ل Winners اخرى ونشوفوا شنو فيها وكذا. شنو ال deal اللي فيها؟ الصراحة هذه زوينه، classe، bien sûr قدي، mais انا je crois في النايك مالهم ضربوا البرد. كنلبس 7.5، فيها 7.5 ياك؟ لا، je crois pas. كنلبس 8. باش كبيرة عليك هذه. لا، هي هذيك، غير هي كنحس براسي à l'aise مزيره، انا ولفت مزير. وديك ال Reebok جاتك مزيان؟ ها انت. جاتك مزيان؟ جاتني مزيان. خذهم بجوج. اش بان؟ زين بجوج ولا نضربوا دوره في شي Winners اخر نشوفوا شي مزيان هذه. ياك؟ واحد عامرة في الرجال. Surtout مع هاد السراول هادو classe. نوريكم البنات، شفتو كي كتجي زوينه. المهم هادي ديالي، هذيك هي اللي je crois غناخد. لا لا، نمشيو. So البنات، جيو ل Winners، تقداو من Winners، راه كاينين des deals زوينين. هادي البنات خديتها ب20 دولار. Reebok ديال Costco كان داير لها وقيلا هما 50 دولار، خديتها انا ب20 دولار من la vente. بقاو تمشيو les ventes اللي كن partager معاكم. غير هي البنات، premier arrivé premier servi، تمشيو بكري، ما تبقاوش تعطلوا تقولوا لي ما لقينا والو. بحال وحده كتبت ليا الكذوب الكذوب الكذوب، كتصوري لنا غير الكذوب، مشيت ما لقيت حتى حاجه، alors que اختي انا ما كنصورش الكذوب. راه كتكون مثلا جوج حبات ملح، حيت راه غير vente، ماشي جايبين السلعة ديالهم، غير liquidation pardon. Donc خصك اختي تمشي من الاوائل، طيري، راه غير هوتات. فهمتوني؟ انا كيكون عندي avantage، كنمشي نصور كيكون باقي. حتى le lendemain عاد غادي يكون غيبداو. كنمشي نصور، كنصدق واخده انا الاولى من الاوائل. Bien sûr كيكونوا هوتات كثار، الناس اللي خدامين تما هما اللي كيستافدوا الاولين، ايوا وهكذا. Donc هادشي غنرجعو هادو. وهادو كناخدوهم. ديال Michael Kors اللي قلت لكم، كاين هادو، كاين هادو اللي لتحت، كاين الصبيطات اللي هنايا. شفتو؟ Donc كاين ما يدار. واو، شوفوا هادو غير ب50 دولار. Did you find everything you were looking for? Yes. Did you want to grab get a bag to purchase? No. No? No need. I'm just gonna keep this on here just in case there's an extra security tag. But it's not a big discount. Like it's just It's not a discount card. Yeah, like it's just like 20. It's a big discount. Yeah? Awesome. So I'm just gonna triple check, making sure that this is the same codes. 8.5. 8.5. Sorry, sometimes it like the stickers peel and then two different shoes happen. I know. So I just want to make sure that you don't have to come back. It's So shit, this Aliyah. is 8 and this is 8.5. Is that okay? Yes. Okay, cool. I just wanted to make sure for comfort and Age and this is what? 8.5. Age, yeah. There's not the same size in the Reebok and the way that it fits, it doesn't. Yeah. Sometimes it's a little bit different. Alrighty then. So your total is 180.78. Card or cash? Card. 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 Yes. Okay. Thank you so much. So it is a good thing to have Of course. for being an exclusive member. All right, I'm so excited. You could save that to your wallet app and keep on using it, okay? كان عندنا واحد شحال هادي. So 180.78 and when it says, okay? Thank you. No worries. Have a Are wonderful you an day. influencer? Yeah. Oh, do you record your day and then post? Yes. Oh, very nice. Well, what kind of blogging? Lifestyle, mom's life. That's wonderful. Thank you so much. You guys have a fantastic day. Have a good day. Bye bye. هو هانت. I just We don't need to keep a receipt now. All right. So 590. شوفوني هازه الكاميرا، هازه فردي بحال هازه شي فردي. غندخلو لدوراما، خصنا des trucs. ديما دوراما خصك باش تعرفوا داير لنا السحور دوراما. ناخدو هذا باغي باش كتعبر ياك، وانا باغا اللعيبات ديال les glaçons تهرسوا ليا كاملين. ناخد شي وحده ديال السيليكون دابا باش ما يتهرسوش. كاين ديال السيليكون في دوراما. هادشي اللي كاين. انا فرحانه اختي، تقديت برديلات هماويين. يلا يلا، عرفتو السيور ما حزمتهمش مزيان، كيديرونجيوني. شكون بحالي كيحماق على دوراما؟ كنموت عليها. قلبوا معايا على هذوك ديال les glaçons، عرفت فين هي؟ واش كاين هنايا ديال هنايا؟ البنات حبست لكم، مشيت غبرت زعما راكم معايا live. تلاقيت واحد الغزاله يلاه جات لكندا تبعاني، بقينا مجمعين، الله يسهل عليها. ابتسام نقول لكم هنايا بقينا مجمعين، يلاه جات حتى هي وراجلها وبنيتها، وبقينا كنهضروا على la vie وداك الشيء. ايوا وصافي. دابا رجعنا خدينا هاد القريعات ديال الزيت ديال تشتشت، زوينين هادو كينفعوا. تشتش حتى شي. جاد ناعس مسكين. وغناخذ هادو ديال les glaces، غنشوف هادو كي دايرين. هادي apparemment. شنو؟ تعمريهم. وكت ديري طق طق طق. لا لا، ما طق. لا لا، عيانه عيانه. خذ لي وحده عاديه انا. زعما كتعمر يبقى. هادو au final هما اللي تيبردوا القلب، ما لقيناش شي وحدين ما صغر منهم. نشوفوا شنو جدد في les mugs. مبقاوش عندنا les mugs ديال ice coffee. ادم، شوف هذا زوينين. اقل الكيسان عندنا في الدار. لا ديال بغيت ناخذ هاد les mugs ديال ice coffee، ما عرفتش واش هذا ولا هذا اللي عندي هنايا. je crois ناخذ هذا، شكون احسن؟ حتى هذا كيجي فيه زوين، كاين انا ناخذ هذا احسن. Les mugs ما كاينش شي حاجه spéciale. نجيب chariot حيت ما بدينا كنهزو بزاف، كدخلنا على حاجه ولينا في حاجات. شفتو دولار راه incroyable. السحور. شو عندهم des chapeaux زوينين، بحال مثلا داك ال pink اللي الفوق زوين. نقيسو، غيجري عليا ادم، والله ماشي مشكل نقيسو. كي جاني اويلي، جات بحال داك لاباس، ça va pas. السلام عليكم، انا في ميامي. حقيقه ما زوينينش بلا ما نكذبوا على راسنا. قال لك كيما مدرح من بعيد. هانتوما دخلنا باش ناخدو حاجه، خرجنا ب20 حاجه. شحال؟ شي 30 دولار ياك؟ هادي راه ال minimum. It's not one scan. 30. ويلي ويلي، ها بالضحك قولوا 31. Shopping at Dollarama. Small, just small. 34 So okay, thank you. Insert cash or select payment type. المهم الا ساليت ال vlog هنايا، bye bye عليكم. ماشي مشتكم، الا مشيت للدار وكملت ليكم ان شاء الله، mais je ne crois pas نكمل في الدار. نتلاقاو في vlog اخر. Bisous.